من كم يوم يا جماعة أتحفتنا وزارة الاتصالات والتقانة بتعيين طفل متحدث رسمي باسمها، بس مو للكبار، للصغار. اسمه سليم عمر التركماني. سليم عنده حساب على الانستغرام بيشرح فيه مفاهيم تقنية الرفقاته والأبناء جيله، بس بشكل بسيط وممتع. يعني طفل عم يعلم الأطفال كيف يستخدموا هالتكنولوجيا. طبعا الوزير عبد السلام هيكل بنفسه بارك سليم على هالمنصب على منصة إكس، وقال إنه سليم عنده حس تقني وحماس كبير لتبسيط المفاهيم الرقمية والتقنية. يعني أنت لساتك عم تسأل شو يعني واي فاي، بس سليم صار يشرح كيف بيشتغل الذكاء الاصطناعي. الوزارة قالت إنه هالخطوة يا جماعة من أجل جيل رقمي واعي ولتحفيز الأطفال على التفاعل الإيجابي ضمن بيئة محفزة على الإبداع. بس نحن كمان بنقول الله يعين المعلمين الجايين، طلابهم صاروا موظفين بالوزارات. وسلام.